جاعت إيران فمات حزب الله العراقي من الجوع. الفيلق الإيراني الأول في العراق والخطر الأكبر على العراقيين. أسس على يد قاسم سليماني وقاتل لسنوات بحجة طرد الأمريكان، يهدد بضرب القواعد الأمريكية، وعلى الواقع هو الخطر الأكبر في البلاد. وكيل إيران وأكبر التابعين لها حزب الله العراقي. متى أسس وماذا تريد منه إيران؟ لم تكن ليلة 3 من يناير عام 2020 عادية، فقد أعلن فيها عن اغتيال الرجل الثاني في إيران، وهو قاسم سليماني، على أطراف بغداد. مع سليماني في السيارة كان يجلس رجل عراقي يلقب بأبو مهدي المهندس، والذي بدوره قضى بالغارة التي دمرت السيارة. المهندس لم يكن رجلا عاديا بالنسبة لإيران، فهو الرجل المقرب من سليماني، ويمكن القول أنه مستشاره في العراق، وفي ذات الوقت الوحيد الذي لم تهتز ثقة طهران فيه أبدا. ولنعلم ذلك سنعود بالتاريخ لأوساط العام 2007، حينها كانت طهران تشن حملة عصابات ضد القوات الأمريكية، وذلك على الأراضي العراقية. قاسم سليماني كان بحاجة لميليشيا مرنة بقوة، وفي ذات الوقت قادرة على تحقيق مصالح طهران، وبدلا من التجربة قرر استنساخ حزب الله اللبناني. سليماني أقام اجتماعا صغيرا للغاية من قادة ميليشيات لبنانية وعراقية، كان من بينها أبو مهدي المهندس، الرجل الذي سيهندس كتائب حزب الله في العراق. فبعد اقتراحات عدة قرر سليماني إطلاق الميليشيا الجديدة، والتي تتكون من 5 ميليشيات صغيرة تجتمع كلها معا لتشكل كتائب حزب الله والفيلق السري لإيران كما أسماه سليماني. وكانت تلك الميليشيات هي لواء أبو فضل العباس، كتائب كربلاء، كتائب زيد بن علي، كتائب علي الأكبر، وكتائب السجاد. انضوت تحت قيادة واحدة وتلقوا الدعم الإيراني والتدريب المكثف من حزب الله اللبناني. منذ إنشاء الكتائب حافظت بشكل قوي على علاقة وثيقة مع حزب الله في لبنان. ويذكر تقرير مفصل لموقع War on the Rock أن عماد مغنية أشهر قادة الحزب لعب دورا محوريا في تشكيل الميليشيا العراقية، التي شكلت في البداية من 10,000 مقاتل، ثم ارتفع العدد تدريجيا ليصل لعشرات الآلاف الأخرى. الكتائب التي شكلت لقتال القوات الأمريكية أدرجت سريعا على قوائم الإرهاب، وكان ذلك في العام 2009 لمهاجمتها القوات الأمريكية وزعزعة استقرار العراق. حزب الله العراقي ليس الميليشيا الوحيدة في العراق التي تدعمها إيران، لكن الواقع يقول أنها الأكثر دعما من طهران، وأكثر الميليشيات التي تعمل على توسيع نفوذها عسكريا وسياسيا واجتماعيا. فأنشطة الكتائب لا تقتصر على العمليات العسكرية فقط، حيث تدير منافذ إعلامية ومراكز ثقافية خاصة بها، ومؤخرا أنشأت العديد من المراكز البحثية، إذ تملك خلية أعلام ومعها مجموعة من المنصات مثل قيم بوست والمخبر وشبكة الأعلام المقاومة. أما عن القيادة الداخلية للكتائب فهي تدار بشكل صوري من قبل مجلس الشورى، الذي يتألف من 5 إلى 7 أعضاء، مع مراقب خارجي يكون من فيلق القدس أو من حزب الله اللبناني. وللجماعة أسماء وقوانين خاصة بها، حيث تقسم مقاتليها لفئتين. الأولى تملك اسم الأجسام، وهم مقاتلون منحوا الثقة من قادتهم، والثانية تحمل اسم الأرقام، وهم المقاتلون الذين لا يصلون لكل معلومات الكتائب، فيما يطلق على قادة الصف الأول اسم الخال، وبقي لقب الشايب مرتبطا برجل واحد في الكتائب ورحل معه إلى الأبد، وهو أبو المهدي المهندس. ويبقى السؤال: لماذا كل هذا الدعم من إيران؟ أسست الكتائب بشكل مباشر على يد قاسم سليماني، وهي نقطة منحتها امتيازا قويا منذ البداية، حيث اعتبرت تابعة بشكل كلي لفيلق القدس، وهو الجناح الخارجي للحرس الثوري الإيراني. كما أن الكتائب تعتبر من الميليشيات القلائل التي تتشارك المعلومات الاستخباراتية مع إيران، ولا يزال مقاتلوها يتلقون التدريب في قلب طهران مع أسلحة حديثة تصل تباعا للجماعة دون توقف. وفي ذات الوقت تعمل الكتائب على تنفيذ أهداف محددة تصل إليها من طهران،
ولأن الفرصة الذهبية لا تأتي مرتين، ظهر مدى تأثير طهران في تحركات الجماعة. فعقب دخول تنظيم داعش للعراق وتأسيس الحشد الشعبي التابع للدولة، انخرطت الميليشيا في التشكيل الجديد وسريعا عملت على السيطرة عليه بشكل كامل، وفي ذات الوقت الدخول في مؤسسات الدولة بقوة. فاليوم تعتبر الكتائب الفصيل الأكثر نفوذا في الحشد، وتسيطر على العديد من الإدارات الرئيسية مثل رئاسة الأركان، الأمن، الاستخبارات والصواريخ. وسيطرتها على آخر إدارة لا تعتبر عبثية، حيث قدمت إيران العديد من الصواريخ للميليشيا وعملت على نقل تكنولوجيا الصواريخ لها، وهو الامتياز الذي لم يمنح لكل ميليشيات إيران في العراق. وما يثبت ذلك إقدام الميليشيا على تهجير منطقة كاملة بهدف تطوير صواريخها دون أن يراها أحد. فعقب سيطرتها على منطقة جرف الصخر جنوب بغداد، منعت الميليشيا السكان العرب السنة من العودة إليها، وفي ذات الوقت منعت أي ميليشيا من الوصول إليها، لتحولها إلى ملاذ لأنشطتها بشكل عام وتطوير الصواريخ بشكل خاص. كما تدعم إيران الجماعة في جناحها الاجتماعي، حيث تعمل دوريا على استقطاب المحتاجين ماديا وتوفير عروض توصف بالمغرية للتجنيد في صفوفها، مع إظهارها الآلة الإعلامية والاجتماعية الكبيرة التي تريد من خلالها الوصول للمجتمع والدولة أملا في تغيير الرأي العام لصالحها. تتحكم الكتائب اليوم بالعديد من مفاصل الدولة العراقية، فهي قوات مرخصة وقانونية على أوراق الدولة، وميليشيا مسلحة متطرفة في المجتمع الدولي والفيلق السري بالنسبة لطهران. فيما تبقى الخطر الكبير على العراق لسبب أول وأخير، وهو تبعيتها لإيران وعملها لأهداف واضحة تصل لها من طهران، ما يثير قلق دول وحكومات من ميليشيا قالت أنها ستقاتل الأمريكان وتختفي، لكنها تحولت لجزء ثان من مسلسل حزب الله في لبنان، الذي حول البلاد لمحافظة إيرانية لا تسير فيها الحياة دون موافقة المرشد الأعلى، ولا يمكن أن تقام فيها دولة دون حضور حزب الله. فماذا تحمل الأيام للعراقيين بوجود حزب الله الجديد؟